Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. Zooby dooby nache que paga stupid man. Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. مرحبا أصدقائي الحلوين، أنا سيدرا من كونان سكول. أهلا وسهلا فيكم معنا. بهذا الفيديو راح يكون حل تاسك نمبر 5 سكرات جي ار. أصدقائي تاسك نمبر 5 له حلين. تعال نشوف أول حل. أوكي، نجيب العلم الأخضر، نجيب العلم الأخضر نمشيها يمين 5 خطوات، 5 خطوات، شمال 5 خطوات، تايمر 15 خطوة. اوكي، لفوق 3. اوكي، هلا بنمشي على الثانية. رح نحط فيها خلفية. اوكي، هاي هي الخلفية، هاي هي الخلفية. هلا رح نشوفها. نعمل فول سكرين. اوكي، صح، ذكرت شغلة، ما طلعت الخلفية لأنه احنا نسينا شغلة. الريد هي هاي انه تشابك بين بعض. اوكي، هلا طلعت الخلفية لأنه احنا نسيناها. فكمان مرة. اوكي، هلا رح نعمل الحل الثاني، وهيك بنكون تأكدنا من الحل الأول. تعال نشوف الحل الثاني. اوكي، بنجيب العلم الأخضر نمشيها يمين خطوة، تكرار 5 خطوات. اوكي، شمال خطوة، تكرار 5 خطوات، تايمر لفوق خطوة، تكرار 3 خطوات، تكرار 3 خطوات. اوكي، بعدين هلا خلفية من الخلفية. اوكي، هاي هي الخلفية. نرجع للأولى، كان مشابك بين بعض. هلا خلينا نشوف. اوكي، وهيك بنكون تأكدنا من الحل الثاني. بشوفكم أصدقائي بحل تاسك جديد. باي باي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.